السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار مرة الدار. اليوم إن شاء الله غادي نقترح عليكم واحد الطاجين بالدجاج وزبيب مسل والبصلة، كيجي رائع. تابعوا معايا المراحل والمقادير. غادي نحتاج واحد 3 ديال البصلات متوسطين مقطعين بهذه الطريقة. غادي نحتاجو بالضبط بهذه الطريقة هذه، وشويه ديال الزبيب. دو فاصون غيبقى على حسب لا كونتيتي اللي بغيتو نتوما. انا ما بغيتش نكتر، هذه بالنسبه لهاد لا كونتيتي مزيانه هي هذيك. 3 الفصوص ديال الثوم، شويه ديال القرفه، شويه ديال الابزار، شويه واحد المعلقه كبيره ديال السكينجبير، معلقه كبيره ديال الخرق ومعرق، واحد المعلقه كبيره مع امراش ديال راس الحانوت، والملح ثاني على حسب الاختيار. عندي هنا الفخاد ديال الدجاج، انا كنت ديجا بديت باش نحيد لهم الجلده، ورجعت شلت لا كاميرا باش نوريهم لكم قبل ما نحيد الجلده، ونوريهم لكم ثاني مور ما نحيد الجلده. وكيبقى على حسب اختيار. انا كنفضل في هاد الطاجين هذا كنفضل نحيد لهم لابو ديالهم. صافي هاني هنا حيدت جلد ديال الفخاد. غادي ناخذ واحد شويه ديال البصله نحطها في الطاجين اللي راني ديجا دايره فيه شويه ديال الزيت. نحط الفخاد ديالي بهذه الطريقه هذه. ما كنحتاجو لا ربيع لا قزبر المعدنوس لا والو. المقادير اللي قلتهم هما هذوك، ما تزيدوا ما تنقصوا، وغيطلع الطاجين من اروع ما يكون. صافي بهذه الطريقه هذه. ونحط البصله، انا الطاجين شويه بارابور البصله غادي يبان صغير، ولكن البصله فاش غيطيب راه غادي تطيح كلها وغادي تذوب، غيجي هو هذاك. غير بخاطر انا كنخلط هكا المقادير كلها. صافي نحطها على الطاجين. من بعد نحاول ندخل لاطريه البصله كامله والفخاد كاملين غير بلاتي. نحاول ما امكن العطريه تدخلهم كاملين. صافي والزبيب نحطوه الفوق بهذه الطريقه هذه، ما نخلطوش كيجي هو الفوق، ما تحركيش مع البصله. نزيد واحد شويه ديال الزيت وزيت زيتون، كنخلطهم بجوج في الطاجن. صافي نزيد واحد شويه ديال الماء. تقدري ما تزيديش الماء، ولكن غادي اشاك فوت غادي خاصك
ديري عليه واحد الطليله اون سي جامي ما يكون نشف بزاف. انا غير شويه غادي نزيد الماء، واحد شويه ديال الماء صافي. نسد عليه نديرو على ديك الطوجينه ديالو، الحديده ديالو مباشره على نار هايله، ما نجهدش عليه النار. صافي الا كنتي جربانه عليه غادي تغلفي الطاجين ديالك بفيلم اليمونتير، عفوا بابي كويسون، مورا بابي الومنيوم، وتسديه عليه. انا ما زربعناش، خليته يطيب عادي. جيت دابا في النص ديال الطياب ديالو، فايت نص شويه، صافي جيت كنروي، جبرتو طلقه مزيان الروا، كنهز داك الروا كنسقي به الدجاج، نسقي به البصله، نسقي به الزبيب، المقادير الفوق نسقي بهم داك الروا. صافي نزيد شويه العسل حره، الا بغيتي تزيدي سنيده زيدي، بغيتي تزيدي سكر اسمر، والحلاوه كتبقى على حسب الذوق. انا ما كنبغيش نكثر بزاف، معلقه كبيره ديال العسل الحره بالنسبه لي هي هذيك. بغيتي ديري سنيده ديري واحد المعلقه كبيره، بغيتي حلو بزاف داكشي كيبقى على حسب الاذواق. صافي رويتو مزيان، دابا غادي نسد عليه يكمل الطياب ديالو ويتجمر مزيان ويشرب داك المرق ديالو، ونتلاقاو مور ما يوجد. هو دا وجد وتجمر، هاي المرقه عاقده مزيان، البصله كلها دايبه، كيجي لذيذ بزاف بزاف. نتمنى تجربوه، وانا متاكده انه غادي يعجبكم. غادي ندوزو للوصفه المواليه اللي هي بغرير بالقمح، وناجح 100%. غادي نحتاجو فيه 2 ديال الكيسان ديال العنبه ديال سميده ديال القمح. انا العبار كله راني دايراتو بكاس العنبه، كاس العنبه ديال الفرينه د القمح، شويه ديال الملح، واحد المعلقه كبيره ديال سنيده مع عمراش، الماء سخون ماء دافئ. غادي نحتاج 3 ديال الكيسان في هاد الوصفه بالضبط. هنايا عندي خميره الخبز، وهنا عندي بالنسبه للعبار ديال المغرب 2 خمارات ديال 7 غرام ولا ديال 8 غرام ديال خميره كيميائيه. انا عندي ساشي واحد هنايا فيه 15 غرام. صافي في الخلاط الكهربائي غادي نحطو كاع المقادير الا الخماره. انا حاولت ما امكن نصور كاع المقادير باش تاكدوا بانه ناجح، بان هاد المقادير راها مضبوطه. ديروا اي وحده حتى الى ما عمرها ما جربت البغرير راه غينجح لها من اول مره. هذا الكاس الاول، المرة عندي هنايا ماء دافئ، كاس الثاني،
الكاس الثالث غادي نزيد غير النص ديال الكاس، ومن بعد نشوف في الطحين. انا غادي نشوف مين يكون يتطحن في الروبو، غادي نشوف واش نزيد داك نص كاس ولا لا. انا في هاد الوصفه راني صورت هذيك المرحله هذيك. ندخل اكزاكتومون 3 ديال الكيسان ديال العنبه، وبعد المرات الطحين اللي كيشرب دغيا ما كيدخلوا لي 2 كيسان ونص. بعد المره ما يشربش دغيا نزيد. دونك خليت هاد شويه ديال الماء. غادي نطحن ونشوف. صافي ها هو هنا بديت نطحن. في البدايه غنخدم غير السرعه اللي قليله، تخلط شويه عاد تزيدي في الشهد ديال السرعه باش تعاودي على الروبو ديالك. انا حاولت ما امكن نصور المراحل بالديتاي. عاود دابا غادي نزيد داك نص كاس ديال الماء، لان بان بلي خاصو مازال الماء. انا كندخل الماء باش يهبط لتحت باش نعاون الروبو. صافي غادي نرجع نطحن. يا جماعه هاد المرحله الاولى غادي نطحن 5 ديال الدقائق بالضبط. منين ندير الخماره عاد ديك الساعات نزيد 2 دقائق بالضبط. دونك عندي 7 ديال الدقائق. صافي هو الشكل ديالو. دابا غادي نزيد الخماره صافي وغادي نطحنو 2 دقائق هي اللي غادي نزيدها. غادي نطحن سي بون. ها هو دابا راني طحنت ديجا خامر. تقدري تخدمي به مباشره منين تكملي، وتقدري تخليه واحد 5 دقائق. انا خليته 3 دقائق لان كان عندي شي غلط. للامانه خليته 3 دقائق لان كان عندي شي غلط كان خصني نديرو ورجعت له. سينو كنت غادي نبدا به مباشره. هذه المقله خديتها من اكسيون ب4 اورو. وهذه اول مره غادي ندير فيها بغرير، اول مره غادي نستعملها اساسا، يعني خاصه بالكريب. وطبيعه الحال حنايا الاولويه عندنا هي البغرير. هذه اول تجربه ديالها. عاد غادي نشوف البغريره كيفاش غتخرج. هنا المقله الصغيره اللي جبتها معايا من المغرب، كندير فيها بغرير صغير وكياخذ لي الوقت. دونك قلت نجيب هذه مي جبرتها في اكسيون، قلت نديها نجربها ندير بغرير كبير ومن طور ربح الوقت. وبغيت نجرب او ميم طون نشوف
نشوف واش مزيانه، واش خدامه علي ولا ما خدامه ليش. دابا راني جبرت، راني صورت المراحل كلها. حطيت المقله، زيدت النار باش غتحط البغرير. ضروري خص تكون المقله ديالك بارده. تعمري العجينه وغتحطيها على البوطه وتزيدي النار مزيان باش يدير لك الثقب هادي. سينو ما غاديش تقبلك. حتى الطريقه ديال الطهي ديالو كتلعب دور كبير. نفس الشيء، ناجح 100%. هي بغير كلها تقبات. نشوفو دغيا ما لاصقه من دغيا كتحرك بلاصتها، والمقله ثقيله ولا ماتيغ باش مخدومه. هي دغيا تحيد من بلاصتها، ما كان عندي حتى شي مشكل. ناجح. انا غادي نقلبها، وهاد الطريقه هادي راه ماشي ضروريه ديريها. انا من الناس اللي كيعجبني نطيب البغرير من هنا ومن هنا. المقله ديالك منين تكملي البغريره الاولى وتبغي تحطي عجينه ثانيه، ضروري تبرديها بالماء بارد وعاد تولي تستعمليها. لا يفوتني باش نشكر ماما، هي اللي علمتني هاد الوصفه واللي عطاتني المقادير. والبغرير ديالها صراحه لا يعلى عليه. وهكا وصلنا لنهايه الفيديو. بغيت نرجع نوريكم مقله من اللور ومن القدام، البنات اللي ساكنين في لوروب وبغاو يشريوها. انا عجبتني بزاف وصراحه كننصح بها، زوينه بزاف، والثمن ديالها على بورتي. دونك هاي المقله، وها هو البغرير ديالنا. درت لي 3 ديال البغريرات كبار وجوج صغار، ولكن فريمون كبيره المقله، راها كبيره. وجوج بغريرات صغار، ما تعذبتش نهائيا فيه. نتمنى تجربوه
وانا متاكده بلي غادي يعجبكم. شكرا على المتابعه، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا ويكون بغير عجبكم والطاجين عجبكم. وعلى هاد العسل هذا اللي درتو لهاد البخيره هادي كنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.